numéro 1. L'exercice numéro 1, c'est un exercice introductif. L'objectif est de se familiariser avec l'environnement de travail ou avec l'outil qu'on va utiliser pour la programmation C++. D'accord? Donc là, vous avez un simple programme qui contient une suite des instructions commentées. De telle sorte qu'à chaque instruction, on va voir une spécification qui est déjà موجودة في الكور. اوكي معناتها فما باراجراف كامل عليها هذه في الكور انا باش نجربوها ديجا في التي بي. Donc ce qui est demandé بالنسبة للexercice هذا c'est juste de copier-coller le code dans votre IDE, de compiler et de tester et plutôt d'exécuter le code. بالنسبة ل C++ bien sûr كيما C شان من الأول invocation des bibliothèques. Ensuite il y a cette instruction elle est using namespace std. C'est quoi l'objectif de donc le namespace std? Le std هذا donc عبارة هو باش نقربوها c'est un objet ou la classe ou la fichier de bibliothèque sous lequel un ensemble de fonctions sont développées. ناخذ exemple من les fonctions هذوما عندنا std in و std out. مش معناتها نورمالمون سانتاكسيكمون وقت اللي تعملوا لابي الفونكسيون هذه سي in والا سي out. اشاك ابل تعملوا لهم هنا سي in و سي out وقت اللي استعملناهم فيهمش لي بارونتيز هكا ولا احنا قلنا كان تتذكروا المره الاخرى في الكور قلنا فما نوسيون دو بوينتور سور فونكسيون نوليو دو تيل سورت وقت اللي نعملوا لابيل للفونكسيون ماناش مستحقين اذا هي سون بارامتر on n'a pas besoin donc de lorsqu'on écrit using namespace std donc là au niveau du reste du code source on n'est pas obligé de chaque instruction d'appel à in ou out ou bien autre fonction de la précéder par std de point, c'est-à-dire c'est une façon d'écriture plus professionnelle pour les développeurs, plus rapidement. Ensuite, le compilateur, il se chargera de l'édition de liens et voir si cout appartient à l'un des namespaces déjà définis. C'est clair? Bien. On passe au niveau de notre programme principal. Et les bien sûr, comporte nos clés main. Oui. مدام هي البيبليوتيك ايوستريم مش هي اللي متاع الانبوت اوتبوت؟ هي بتاع الانبوت والاوتبوت. يعني الاس تي دي ماهيش بيبليوتيك هي ولا شنو؟ يعني خاطر مثال في السي جوست نحطو انكلود هذيك اس تي دي هي اللي نعملو بها برينتيف وما نسحقوش معناها هذه معناها شنو هي ماهيش بيبليوتيك معناها اس تي دي. الاس تي دي نجم تغدر لها ككلاس وفيها دي الميثود دونك لنا عبارة انت الايو ستريم لهنا نجم تغدر لها كبيبليوتيك كبروجي معناتها كي كومبورت بليزيور كلاس خاطر لنا في البروغراماسيون اورينتي اوبجي on va voir c'est que une classe peut comporter d'autres classes internes معناتها ليها هي. مادام البارتاج قص إن قص أي قص
vous pouvez ouvrir chez vous l'énoncé de TP. مدام مانيش سمعوا فكرة. Allô? الو مدام. Ouais. Donc là, j'ai envoyé un commentaire sur les templates. Là, juste petite remarque à l'STD. اللي سألني على l'STD. D'accord? ما فهمتش المساج مدام. لهنا لو STD قلنا c'est une template de classe. ايش معناتها؟ معناتها لنا عندنا كلاس اللي اسمها لنا STD de telle sorte qu'on template. Ensuite في الكلاس هذه on va définir des fonctions de façon générale خاطر هي développée. D'accord? Donc, on va développer des fonctions qui peuvent être لنا anonymes ou elles qui peuvent être des opérateurs, c'est-à-dire vont remplacer des opérateurs. D'accord? Ou elles des pointeurs. Donc l'accès les fonctions Hadoum se fait via l'utilisation std de point de je n'ai pas de bruit chez moi. واحدة déjà قاعدة. تعرف مدام الصوت قاعد يتقطع وقاعد يجي بعيد هكا ونحس فيه هكا دغديش مش بغوي مدام. تعرف جون خاطر الكونيكسيون ضلي مش سي هي. ابارامون بالك البي سي بتاتر يمكن. ديسك ولا بالميكروفون. أنا بعتلكم عندي كونيكسيون والله بارفيت بيزار نشوفوا ها. بون المشكلة من الميكروفون. زعما اي اكزاكتومون خاطر مرة نسمعوك ومرة ما نسمعوكش، مش معناها الكونيكسيون خايبة، خاطر صوتك واضح اما جوست مرة يقص مرة يرجع مرة يقص مرة يرجع. راها باش نعمل غير نسأل. الو وي مدام. le partage et maintenant وي مدام شوفوا في البارتاج اما صوتك بعيد.
Donc, pour l'exercice numéro 1, donc les trois premières instructions, déclaration des variables. Ensuite, là, déclaration et initiation de variables. Là, on a utilisé la fonction ou bien la commande cout. Cout est utilisé de la façon suivante. Cout, c'est pour afficher un message à l'écran. Donc là, on va mettre deux flèches inférieures. C'est-à-dire, c'est out qui va prendre l'information. D'accord? Donc, l'information que va prendre là, c'est out et notre message, à titre d'exemple, Hello World. Ensuite, là, elle va prendre aussi and elle, c'est-à-dire retour à la ligne. Ou bien and line. Ensuite, pour lire un entier maintenant, on va utiliser CIN. D'accord? On peut aussi utiliser scanner, mais de toutes les façons, elles donnent les commandes les plus simples, ou bien les fonctions les plus simples qu'on peut les invoquer en CPP. Donc, CIN, c'est elle qui va donner maintenant l'information à la variable I. C'est pour cette raison on utilise les flèches supérieures, c'est-à-dire la direction de l'information, elle est orientée vers la variable. Ensuite, l'objectif du reste de l'exercice, c'est d'afficher la valeur de I et la valeur de l'incrémentation, c'est-à-dire pour vous montrer qu'il est possible de faire du calcul l'affichage, la commande de l'affichage. Donc, on aura la concaténation de la chaîne valeur de I, ensuite avec double espace, et ensuite avec la valeur de I plus 1. Et bien sûr, à la fin, and L. Ensuite, là, on est en train d'afficher maintenant la valeur de N. D'accord? Et ensuite, on va afficher encore une fois la valeur de N, mais cette fois-ci en hexadécimal. D'accord? C'est-à-dire, là, notre programme, il va faire lui-même la conversion du nombre décimal du nombre à base 16 à la place de base 10. Là, l'utilisation de mots-clés oct vise à faire donc là, la conversion de notre nombre selon la base octale. Et ensuite, on va re-afficher la valeur de n à la base 10. D'accord? Nous avons d'autres propriétés d'affichage qu'on peut les invoquer. Et les mots-clés qu'on peut utiliser, scientific and fixed. Donc, ce sont deux propriétés d'affichage pour les valeurs réelles. Ou bien double. Donc, l'année, la famille des valeurs doubles englobe l'ensemble des valeurs réelles. Pour utiliser scientific and fixed, on invoque une bibliothèque autre qu'on doit invoquer. Je vous invite à y trouver. Ensuite, donc là, à la fin, on va incrémenter A, d'accord, de telle sorte, là, on est en train de tester quoi? On est en train de tester la fonction avec passage en paramètre l'adresse de notre variable. Donc, comme vous voyez, là, on a défini notre fonction, c'est-à-dire on a donné le prototype de notre fonction avant même la définition de notre programme principal. Donc, on a vu ça au niveau de cours. D'accord? On a dit qu'il faut préciser au compilateur la définition ou bien le prototype de notre fonction avant même la définition de sa code source. Ensuite,
à la fin du programme, comme vous voyez, le corps de notre fonction. Donc, fonction AVIA, void incrémenté, prend l'adresse d'une valeur et ensuite, elle accède pour l'année incrémenter la valeur de notre variable. D'accord? Donc là, nous avons une instruction de test, incrémenter A, et ensuite on va afficher la nouvelle valeur. مدام Oui. بلاي عندي كيستيون. Mhm. انكريمونتي هذيك اللي في الاخر اسكو يكمل يقرا هو معناها كيف باش يقرا في الانت مين باش يقرا انكريمونتي عيطنا الانكريمونتي يكمل يقراه الكل الكود الكل ويمشي يشوف انكريمونتي في الاخر معناها يكزيكوتيها ولا معناها كيفاش خاطر اللي نعرفوه يحط معناها الانكريمونتي تجي قبل الانت مين. Le prototype de la fonction incrémentée avec قبل int main. Donc là, on a signalé au programme quoi? Qu'il existe une fonction nommée incrémentée sans retour, maintenant là, procédure qui donne void ou bien qui néglige le résultat ou bien une valeur de retour et que prend comme paramètre une seule variable. Ok? اي مادام معناها لازم يقرا البروجرام كامل باش في الاخر يكزيكوتيها هيك انكريمونتي معناها لازم يتعدى بيهم الاسطوره نتاع البروجرام الكل باش يلقاها في الاخر هو. هو لهنا انت تحكي تو في الفاز دو كومبيلاسيون. الكومبيلاتور وقت اللي يقرا في البروغراماسيون سي بلس بلس لهنا ايش عنده؟ اول حاجه يعمل فيريفيكاسيون لكسيكال، من بعد فيريفيكاسيون سانتاكسيك، من بعد يعمل اديسيون دو ليان. الفيريفيكاسيون لكسيكال معناتها لنا باش يثبت شنو les noms والا les chaînes اللي utilisés comme mots réservés، يعرف أنا هما les mots réservés وأنا هما les valeurs تاعك انت معناتها les mots اللي نجم يكونوا des variables. vérification syntaxique باش يعمل توا الفرق، شوف اسكو مثلا définition de la fonction ou bien d'une instruction est-ce qu'elle est respectée ولا. par exemple إذا انت باش تخدم بوكل فيه plusieurs instructions، donc مثلا إذا حليت لاكولات alors يلزم عندك أكولات فيرمونت في الآخر، إذا يلقى ناقص يطلع لك error، وإلا إذا عندك instruction من غير point virgule donc لهنا tu n'as pas respecté السyntaxe تاعك في programmation C++ etc etc. باهي شنو مازال قبل ما يتعدى للإكزيكوشن عنده bien sûr لهنا une fonctionnalité très importante اللي هي édition de lien. À quoi ça sert l'édition de lien? L'édition de lien sert premièrement de charger les fonctions nécessaires ou bien les ressources nécessaires. خاطر لهناش عنده هو عنده include par exemple عنده include EOS3 la bibliothèque EOS3. D'accord? Donc il doit chercher dans la bibliothèque du compilateur le code source de EOS3. Ensuite, l'année, il va faire l'édition de lien pour retrouver la fonction incrémentée. D'accord? معناتها بالنسبة لي انت tu es en train de lui informer que la fonction incrémentée هذه elle est déjà existante dans le fichier courant. D'accord? S'il ne la trouve pas في الفيشير courant معناتها ما عندوش prototype على void incrémenté، بالنسبة له هو الفونكسيون معناتها lors de l'appel راهي موجودة في فيشير آخر externe. معناتها موجودة في الليست دي bibliothèques invoquées، إذا ما لقاهاش يطلع لك error. فهمتك مدام ميرسي. D'accord. دكا
هذه باش نحتاجوها في البروغراماسيون اورينتي اوبجي في الكونسيبت بعد تزيدوا تفهموا في النوسيون دو كلاس علاش نستعملوا هاللي بروتوتيب هذوما خاطر في الفاز دو ديكلاراسيون دي كلاس etc et la création d'objets on va passer par 3 éléments basiques اللي هما définition ensuite اسمها BDU donc عندنا déclaration من بعد définition on va utilisation c'est-à-dire quoi c'est-à-dire on va définir la liste des fonctions dont on aura besoin pour le programme TER. Ensuite on va passer à la phase de définition de ces fonctions c'est-à-dire on va donner le code source ou encore la liste des instructions de toutes ces fonctions. Ensuite الأخرانية هي الpartie utilisation c'est-à-dire tu vas faire l'appel à ta méthode ou à ta fonction au niveau de votre programme principal اللي هو المين. C'est clair? Donc لنا هذه تتسمى déclaration. Déclaration de fonction, 2 points. Ensuite, là, عندي la définition de la fonction tab. Ok. Ensuite, نجيو لهنا في l'étape هذه incrémenter A fait هنا on a invoqué la méthode. Donc là, utilisation. اللي عنده كود بلوكس ينجم يخدم عليه واللي عنده Eclipse je l'encourage واللي عنده Dev C++ j'espère اللي هو ne lui montre pas des erreurs et des bugs supplémentaires. Donc l'essentiel les 3 outils لهنا de développement Dev C++ ou bien CodeBlocks ou bien Eclipse, je vous conseille d'utiliser le compilateur MinGW. D'accord? Donc il y a le nom de compilateur. السلام عليكم. يا باش نكتب لك ايميل. Ok, donc je vous invite maintenant à passer à la phase de test de ce code. Donc, جربوا لي الكود هذا وعملوا لي l'exemple écran.
خلينا نشوفوا مع بعضنا. مدام سامحني عندي سؤال وي أحمد. مش تبعكم اسكو باش نعديو دي اس ولا نورمالمون بلاش دي اس. سون دي اس أنا حسب ما فهمت اللي الموديول هذا معناتها كيما لاني ديغنيير والكل من غير دي اس. داكور هو سوفون لي دي اس كونسيرن لي ماتيير اللي فيهم تي دي. اي اما فيه اكزامان كيما عملناو في الاتولي سي. اما الاكزامان وفور بروبابل نعطيكم يا اما ميني بروجي والا اكزامان دو تيبي. داكور فوالا. مادام يا اخي فما بارتاج خاطر مانيش قاعده نعرف في حتى شيء. ثم البارتاج. ايه فما بختار يظهر معني عندنا منوش. هو لينونسي دو تي بي راهو لينونسي دو تي بي تنجم انت تيليشارجيه وحدك هاكا بعثهولك. اي شنو ما لي زيكزارسيس اللي نخدموهم؟ حتى الان اون فا ترافايي لي زيكزارسيس دو 1 à 4. دونك نبداو بالاكزارسيس نيميرو 1. مادام معناتها الجروب اللي حضر النهارده في بريزونسيال ينجم ما يحضرش تو خاطر مش تعود اللي يخدموه. هي ما الساعه الاولى هما باش يبقاو برشا فيهم ماهمش صعاب والا طويل لي زيكزارسيس ما فيهم شيء معناتها. Donc on va essayer de profiter le maximum من les séances هذوما. مادام ما فهمتش اليوم شنو باش نخدموا معناها ما فهمتكش سامحني. عندكم les exercices من 1 لل 4. ensuite دونك اللي يخدموهم نفس اللي يخدموهم اللي كان هارس وجروب وقتها في الفاك. exactement. دونك اللي حضر النهارده في الفاك مش لازم يعاود يحضر تو. اي اما مش سيونس كامله باش نقعدوا فيها مش 3 سوايع باش نقعدوا فيهم في 4 exercices. فهمتك اي. فهمتني نادية. لازمنا نقدموا شويه في الكور او موا خلينا نقراو مع بعضنا الاخرى معناتها كل بارتي تاع نوسيون دو كلاس اي تو بوتيتر لو جروب الاخر معناتها نعملو غاتراباج. مش المرة الجاية هما بيدهم ينجموا ياخدوا التكفي كامل. اي مادام اما كيفاش احنا باش نسبقوا في الكور والجروب الاخر ما قراش ونهار الخميس الصباح نقراو مع نهار الخميس الجاي. اي مش مشكلة انا قلت لك ممكن نعمل لهم غاتراباج ما اينا اللي يحب يعاود يحضر منكم يحضر ويحضروا هما الجروب الاخر. فهمت باش نعملها سيونس دو كور. فهمتك اي. باهي داكوغ. خاطر احنا ديجا بالزهر وتاو معناتها لي سيونس كلهم دي جور فيريي معناتها. اي فهمت. نادية المغدي والا ميركودي بروشان عندكم وقت؟ والله مادام مازلت ما نعرفش خاطر فما بروف ماهيش مازلت ما كونفيرميتيش معناها قالت لي يمكن تعمل une séance à distance و il n'a pas encore confirmé donc يمكن يمكن لا. باهي انت في جميع الحالات ابعث لي ميل كان تنجم تقول لي وقتاش نجموا نعملوا سيونس دو انت حاشك ساعة رتراباج للجروب الاخر هكا. اي انا نحب ساعة ونص ساعة تاع دو ميزو بوان معناتها باش المرة الجاية في الكور كلنا نخلطوا قد كيف فهمت. اي فهمتك. ما باهي مادام تو نبعث لك ميل. داكوغ ميرسي. دهيا.
هو كان نبدلوها سيونس دو تي بي تولي سابقة الكور وتحضروا فيها الناس الكل، تولي هذيك فريمون سوليسيون هايلة برشا. كيفاش قلت لي مدام؟ قلت لكم كان نبدلوا اي سيونس بتاع التي بي، ايش معناها نبدلوهم؟ معناتها كان تلقاو وقت اللي لونفي كامل فيه ليبر، فهمت؟ اي مدام عشوائية هذي لا ساعة لا زوز عشوائية كاملة. اي باش تولي نفرغ لكم، باش تولي تفرغ لكم نهار الخميس العشاء. ايوه ما عندناش صبحية ولا عشوائية فارغة مدام، فهمتني؟ ممكن المشكلة هيك شنو قصدي أنا. مادام كيما قلنا تو احنا اليوم الجروب هذا يكمل من الان للكاتر، ومن بعد كان فضل الوقت نكملوا شويه في الكور اللي حاجتك بيه. والا تعرف شنو مادام هو رتراباج نوليو نعملوا ساعه نحضروا فيها لونفي كامل وكا، معناها اليوم نخدموا من الان للكاتر العباد اللي ما قراش المره الفايته، ومن بعد نعملوا سيونس رتراباج نقدموا فيها شويه في الكور، بعد نهار الخميس وجمعة الجاية الجروب الثاني يعاود زاده من الان الكاتر خاطر حتى هما ما قراوهش، ومن الجمعة اللي من بعد نبداو في البارتي الاخرى. فهمتني مادام شنو نقصد؟ فهمتك. باهي مثال شكرا. ولا نولي هكاكا زاده مش لازم الراتراباج يولي معناها جست نهار الخميس اذا كان نجموش نلحقوا. اللي حبيت نقوله الجمعة هذه وجاية في التي بي نعاودوا هيك من الان للكاتر العباد ما خدمتوش، ومن بعد ما اون اتوندون حتى نافونسيو نهار الخميس في الكور، وهكاك الجمعة اللي بعدها نلقاو روحنا مريقلين في التي بي. شو وفما زادة سوليسيون أخرى اللي هي نجمو كان فما سيونس قبل السيونس بتاع الكور مثلا حتى ساعة بركة تقراوها تحضروها اون في كامل، وبعد في التي بي نعمل لكم ساعتين هكا بعد في التي بي نعمل لكم ساعتين هكا. فهمت معك؟ مثلا نهار 3 والا الأربعاء نقراو ساعة اون في كامل، ونهار الخميس نقراو سيونس الذكور تاعنا العادية، وبعد في التي بي تقراو ساعتين هكا. اي مادام هما في التي بي الجمعة الجاية باش تعاود لي خدمني الجمعة هذه خاطر هما زادا ما قراو حتى سيونس. ما فهمتنيش الساعة هذيك اللي باش ناخذها من التي بي باش نقري فيها باش نقري فيها كور للونفي كامل. اي ما عندنا تي بي واحد اخر مادام نهار الخميس العشية. ما فهمتنيش انا ما فهمتكش سامحني مادام ربي يعوض لي عايشك. انتوما عندكم ساعة ونص كور اي وثلاثة سوايع تي بي بار كنزل هكا ولا؟ اي المقترح ناخذوا ساعة قبل الكور نهار الثلاثة الأربعة وإلا حتى الخميس الصباح حسب الديسبونيبيليتي بتاعكم انتوما. اي الساعة هذيك يحضر فيها اون في كامل. اي دكا من بعد كيف نقريكم التي بي ما نقريكمش 3 سوايع، نقريكم ساعتين هكا. ابارتي من الجمعة اللي من بعد معناها مش نهار الخميس الجاي، خاطر نهار الخميس الجاي باش الجروب 2 كيما احنا توا كيف مع نفس السيونس باش تتعاود نتاع توا. صحيت انا جوست نحكي على الفرنسي فهمت، خاطر ما يكفيكمش هكا الوقت باش تعرفوا لي نوسيون دو باز ما يكفيش. اي معناها به عندنا سيونس غاتراباج الجمعة الجاية هكا وسيونس كور، والجروب الثاني يعاود اللي عملناه احنا اليوم اللي هو من ليكزارسيس 1 ل 4 هكا. بطبيعته هكاك. باهي داكوغ سي كومبري. معناها اليوم اللي حضر نهارتها في الفاك مش لازم يكمل يقعد معنا خاطر باش نعاودوا معناها اللي يخدموا هما. effectivement داكوغ دونك هذيا باش نعملوها. لا انت في فمها في فمها شويه
مدام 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 سامحني ما احناش نسمعوا فيك. مدام بربي عندي سؤال، السو جروب 2 يخرج معناها؟ اللي قرا في الفاك بريزونسيال آخر مرة يخرج. البروفا خرجت قصت عليها الكونيكسيون ظهر لي. بالله نادية كان يكون يتعاد فسالي فاست الغاتراباج وكل خاطر الحق ما فهمت شيء. باهي اجي نفسر لك. هو ما نهارتها فما سو جروب قرا نهارتها في الفاك بريزونسيال. انا مش فاهمه راك. بيان انت نفسر لكم استنى. المره اللي فاتت عباد فما قراو بريزونسيال خدموا من الان للكاتر تي بي. باهي اليوم اللي باش يكملوا يقراو العباد اللي ما قراوش نعاودوا اللي عملته في الفاك معناتها. وهي خاطر هي لازم تحب تقدم في الكور. هاي فهمتك. معناها باش نعملوا سيونس غاتراباج الجمعة الجاية ونهار الخميس زادا نقراو الكور بطبيعتنا نقراو وباش التي بي اللي من بعده نلقاو روحنا نجمو نقدمو فهمت. معناها التي بي الجمعة الجاية ديجا باش يتعاود هذا اللي بعده وقتها نوليو نحكيو على نقدمو الكل. ميرسي عايشك والله ميرسي. انا جروب الثاني الجمعة الجاية خاطر كثير عليك تعرف اما بقات نسمع حاولت نفهم حاولت ما الله غالب. اي انا بيتي بالصيف فهمت نشكشوك الحكي. هاو نروحو تو كملنا ما فهمتش مادام وين مشيت يا اخي يا نادية نعم يا اخي مش قلتوا الناس الكل تخدم التي بي دونك اي ثينك ظهر لي العباد اللي حاضره خادمين التي بي ولا لا حتى للكات بيرسون اللي خدمته حتى انا شفته. اي فوالا دونك يوزلس ظهر لي ديجا مش قلت لنا ابعث الكونت روندو والله هيك اش قالت مدام الجمعة الفايتة. اي فوالا دونك اي ثينك الناس الكل خادمين دونك ظهر لي يوزلس شنو بقى. تبدينا تو بالكلاس الكلاس قلت لك لازم كور عملنا تو كور معناها وما هي باش تعاودوا السيونس الجايه معناها ما خاطر الجمعة الجاية باش نقراو الصباح كور ديجا معناها الجروب الثاني تلقى روحو احنا قاريين بارتي في الكور وهما ما هماش قارينه فهمت الحكايه كيفاش حتى هي على قالت هكاكا. اي دونك سيونس هذه يوزلس على الاخر. سؤال يطرح نفسه مدام وين؟ والله ما نعرف والله. قصت على كونيكسيون اليوم زعما ايش نعمل هذا؟ نستنى شوية. اوكي يا اخي نجموش نعملوا احنا توا كور والاخرين معناها الجروب الاخر وحده يعمل كور في حصه الكور معناها نتاعنا الكل وبعد نعملوا ريتراباج الناس الكل معناها باش نقدم. كيفاش قلت لي غفران؟ معناها احنا توا نقراو كور مي في حصه الكور احنا نقراو جمعه هذه كور عندها واش مازالت مش الجمعه نهار الخميس الجاي مع كيما اليوم الصباح كيما بلاصه الجيستيون. اي
تولي هما مثال تعمل لهم ريتراباج معناها قبل الحصة الجاية معناها باش ما والحصة الجاية نبداو كلنا مع بعضنا مادام التي بي نتاعهم اون تولي مش باش يسحقوا فيه حاجة جديدة معناها فيه ما هي هكا لك قاعد باش تخدم الان والكاتر بلا وقتاش باش نكملوه الكاتر باش تعمل الكور باش نكملوه دونك هكا فهمتك ما همش مشكلة ليزيرسيس هذوما مادام ساهلين وكل حتى كي يخدمهم جروب لي هذول مش مشكل معناها فما انغيسترومون وكل I don't know خاطر ياسر معناها الوقت باش نقعدوا كل جمعة معناها باش ياخدوا هما يخدموا الجمعة الجاية والجمعة اللي بعدها نبداو فيه معناها هي سوبوزي معناها كنا ما خدمناش ونحنا ما كان سوبوزي معناها اليوم تبداي في حاجة جديدة والله هكا قدامكم صار الحديث معناها كان وقت اللي تجي تحب تقول لها الحديث هذا يقول انا بس كيف ما لقيت سوليسيون معناها باش باش نقعدوا هكا نجموش نكونتاكتيوها ولا حكاية شنو مشكلة زعما وبالله فست باش تبعث لنا الكور بالمسبق ومعناها باش تزرب في الكور باش تعملها ولا ظهر لي إذا كنت ما عملتش رترباج. اوكي مادام اوغ كونيكسيون جملة يا نيديا سينو نخرجوا وكي تكونتاكتيها معناها انت تحكي معاها قول لها ديجا معناها لي زيكزيرسيس الاولى ما همش معناها ما يستحقوش تي بي اصلا. انا كان حبيت لا تبدا تقول لك لا لازم في سيونس تي بي انا شنو نعمل لها مشكلة والله.